السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا يعني شاهدنا وين غادي نردوا على وزير الشباب والرياضة لكل شيء يعني يديروا، ما نقولوا لكمش لقجع ولا نقولوا لكم مغرب ولا نقول لكم مؤامرة، انتم ضرب ضربتوها كيما هكا، الله يجعل تنساو المغرب وتنساو لقجع. في الرياضة راني نهضر، لا normalement تنساوهم وتلهاو لهنا تخدمونا لهنا منتخب وطني. بركاونا بالتصريحات الشعبوية تاع صحافي يقول لك انت هدرت مع المدرب تقول له هدرنا على رمضان، تقصروا علينا حنايا نحوسوا على الصح. تقول ليش رمضان انايا درب معاه ولا ما تهدرش معاه كاع؟ هذه هي، ما تجوش تقول وين حظوا وما حصلوا في الحظ وتحصلوا في الغاشي وانتم خازنين، يعني كان انتم ضعفاء في التسيير يعني.